السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نتكلم النهارده عن الاسكالتيشن اوف الفيتال هارت ريت. هنتكلم عن ايه؟ اول حاجه هي ايه الايم او الانديكيشن، ليه بسمع الاسكالتيشن، ليه بعمل اسكالتيشن للفيتال هارت ريت، والميثودز اللي بستخدمها علشان اسمع الفيتال هارت ريت، وازاي بعمل انتربريتيشن او ريكورد للي انا سمعته. اوكي، يلا نبدا. انا ليه بسمع الفيتال هارت ريت؟ رقم واحد، عشان اعمل دياجنوز للبريجنسي. الفيتال هارت ريت ده شور ساين اوف البريجنسي، فانا اول حاجه بشخص الحمل من ان انا اسمع الفيتال هارت ريت. اوكي، فرقم واحد دياجنوز اوف البريجنسي. during الانتينيتال فيزيت during البريجنسي، كل مره ست بتجيلي زياره متابعه حمل، بسمع الفيتال هارت ريت تو اشور اوف الفيتال ويل بينج، عشان اتاكد ان البيبي ده عايش، اتاكد ان البيبي ده تمام. طيب during الليبر، في تراين كونتراكشن، في ستريس ممكن يسبب لي فيتال ديستريس، فانا محتاج ان انا طول فتره الليبر اسمع الفيتال هارت ريت واتاكد ان الفيتال هارت ريت في النورمال ليفل. اوكي، وما فيش فيتال ديستريس. طبعا في حاجات تانية غير اللي انا قلته ده، بس دول البيزكس. يعني مثلا اي بروسيجر ممكن اخده during الليبر، بيفور وافتر البروسيجر ده محتاج ان انا اسمع الفيتال هارت ريت، لان اي حاجه هتاثر على الام دايركت هتاثر على الفيتال هارت ريت. اوكي، فده ليه انا بسمع الفيتال هارت ريت في عجاله. اوكي، طيب ايه بقى الميثودز او الاكوبمنت اللي انا محتاجها عشان اعمل اسكالتيشن الفيتال هارت ريت؟ في عندي ممكن طريقه اسمها intermittent auscultation of الفيتال هارت ريت، وعندنا طريقه تانية ان انا اسمع الفيتال هارت ريت continuously، فبنقول continuous auscultation of الفيتال هارت ريت. الانترميتنت auscultation معناها من اسمها انا بسمع الفيتال هارت ريت for a specific amount of time، بسمع الفيتال هارت ريت لوقت معين for full minute، لمده دقيقه كامله. continuous auscultation معناه ان انا بسمع الفيتال هارت ريت مش اقل من 20 دقيقه، ومحتاج ان انا احط ست على جهاز لفتره طويله زي ما قلنا كده، من 20 ل 30 دقيقه، علشان اتاكد في الاخر من الداتا اللي هتطلع لي دي لما اجي اعمل لها انتربريتيشن، فعلا الطفل ده كويس، والفيتال هارت ريت ري اشورنج، يعني مطمن انا من الداتا اللي طلعت لي من الجهاز ده، ولا في نون ري اشورنج باتر انه في حاجات مش مطمناني. فبديهي كده من اللي انا قلته ده، الانترميتنت اسكلتيشن هي الميثودز او الايكوبمنت اللي بستخدمها مع الستات النورمال بريجننت، او ديورنج البريجننسي عموما، او لو مفيش اي كومبليكيشن عند الام. لكن الكونتينوس اسكالتيشن بستخدمه during الليبر، لان during الليبر في ستريس زي ما قلنا، في تراين كونتراكشن، فمحتاج ان انا اعمل فولو اب للبيبي طول فتره التراين كونتراكشن لحد ما الست تولد، او لو في اي هاي ريسك بريجننت وومن، وفي اي حاجه انديكيتد ان البيبي ده ممكن يدخل فيتال ديستريس او ممكن يحصل له ديس، فانا محتاج ان انا احط الست دي على جهاز يقرا لي الفيتال هارت ريت كونتينوسلي، يعني على فتره لمده فتره طويله، عشان فعلا اكون متاكد ان الفيتال هارت ريت نورمال ومفيش اي ساين اوف الفيتال ديستريس. طيب ايه هي بقى الايكويبمنت اللي بستخدمها عشان اعمل انترميتنت اوسكالتيشن للفيتال هارت ريت؟ اوكي، اول حاجه الالترا ساوند، بعد كده في دوبلر، وفي فيتوسكوب، وفي بينورد، وانا كاتباهم بالترتيب كده، لان ده ترتيب اول حاجه او اول اداه بسمع بيها الفيتال هارت ريت في جستيجنال ايج بدري. تمام، فاول حاجه بقدر اسمع بيها الفيتال هارت ريت هي الالترا ساوند. ده جهاز الالترا ساوند، وبسمع بالفاجينال الترا ساوند من عند 5 ل 6 ويك اوف جستيشن، والابدومينال الترا ساوند ببدا اسمع بيها الفيتال هارت ريت من عند 6 ل 7 ويك اوف جستيشن. اوكي، تاني حاجه حاجه اسمها سونيك ايد او دوبلر، ده بيبقى الشكل بتاعها. الدوبلر بسمع بيه عند 10 ويك اوف جستيشن، بيكون فيه بروب زي ما انتم شايفين، بحط عليه جل، وفي هنا شاشه بيظهر لي عليها الفيتال هارت ريت. بنحط البروب بتاع الدوبلر على مكان الفيتال باك، وببدا اشغل الجهاز وبيقرا لي او بيعمل لي كاونتنج للفيتال هارت ريت. اوكي، تالت حاجه حاجه اسمها فيتوسكوب، وده بيكون شكلها الفيتوسكوب بسمع بيها من عند 12 ل 14 ويك اوف جستيشن، بيكون برضو بحطها على الفيتال باك، وزي ما انتم شايفين بتكون سبورتد على الاوبستاتريك نيرس هيد، وفيها ستيثوسكوب. تمام، محطوطه اهي في ودانها، وفي نفس الوقت الاوبستاتريك نيرس بتكون بتعمل كاونتنج للماتيرنال بالز. تمام، في عندنا كمان حاجه اسمها بينورد، ودي اللي هنتكلم فيها، هنقول فيها كلمتين كده لان ده ليها بروسيجر عندكم في الكتاب. البينور زي ما انتم شايفين كده، في جزء في منها اشكال ميتا وود خشبيه، وفي اشكال ميتال. البينورد بسمع بيها من عند 18 ل 20 اسبوع، وفي هنا صوره كده توضح لي البروسيجر بتاع الاسكالتيشن اوف الفيتال هارت ريت باي البينورد. اوكي،
بصوا يا شباب، اولا الست البوزيشن بتاعها بيكون في الدورسال ريكامبنت بوزيشن. بحط البينورد من الجزء ده، الجزء المفتوح ده هو اللي بيتحط على الفيتال باك، والجزء اللي ورا ده بيتحط على الاير. اوكي. علشان احط البينورد على الفيتال باك محتاج ان انا اعمل لبولتز مانوفر، بعمل فيه تو جريب، الامبيليكال او اللاترال جريب، عشان احدد الفيتال باك في اي سايد، في الرايت او في الليفت سايد. اوكي. تاني حاجه بنعمل البلفيك جريب عشان احدد البرسنتنج بار. طب هيفرق معايا ايه؟ انا عرفت هحطها في الرايت ولا في الليفت سايد. طب معلش يعني، ما الليفت سايد او الرايت سايد ده مكان واسع، احطها في انهي مكان بالظبط؟ فانا محتاجه اعمل البلفيك جريب علشان يحدد لي البرسنتنج بارت. لو البيبي نازل كفالك فانا هحط البينورد بيلو ذا ليفل اوف ذا امبليكس، تحت الليفل بتاع الامبليكس، بس في نفس السايد بتاع الباك. طيب لو البيبي نازل بريتش فانا هحط البينورد above the level of the umbilicus وفي نفس السايد بتاع الباك. طيب لو البيبي ده اللاي بتاعه ترانسفير لاي فانا هحط البينورد at the level of the umbilicus وفي السايد اللي فيه الفيتال هيد. تمام كده. هنا من الصورة بيبان ان الفيتال باك ان ذا ليفت سايد والبيبي نازل كفالك برزنتيشن. طيب خلاص، عرفنا المكان اللي هنحط فيه البينور. طيب في نقطه تانية مهمه قوي، ان انا اعمل ميجرنج او كاونتنج للماتيرنال بالس بيفور وديورنج البروسيجر. ليه؟ علشان مهم جدا ان انا اكون متاكد ان البالس اللي انا حاساه تحت ايدي غير البالس اللي انا سامعاه بوداني، لان لو هما زي بعض يبقى انا هنا سامعه الماتيرنال بالس اللي موجود في اليوتراين ارتري، لكن بديهي انا بدور على الفيتال هارت ريت. تمام. فبديهي ان الريزم اللي انا سامعاه وعدد الفيتال هارت ريت اللي انا بعده غير اللي انا حاساه. اوكي. طيب يبقى دي نقطه مهمه جدا. رقم 2، ان شايفين ايديها بعيد خالص عن البينارد، مش ماسكاها، يعني لها سبورت بودانها عشان برضو ما نتفادى ان هي تحس البالس في الصابع بتاعتها. اوكي. دي البينارد، وده البروسيجر بتاع البينارد. وبعد ما بتخلص بتعمل ري اشورنج طبعا للام، وبتروح تعمل ريكورد للفيتال هارت ريت، هل هو في النورمال ليفل ولا في تاكيكارديا ولا في براديكارديا. واحنا هنقول الكلاسيفيكيشن بتاعه البرادي والتاكيكارديا كمان شويه. اوكي. طيب ده بالنسبه للانترميتنت ميثود اللي بستخدمها علشان اعمل اسكالتيشن الفيتال هارت ريت. طيب تاني حاجه الكونتينوس اسكالتيشن الفيتال هارت ريت في جهاز اسمه جهاز السي تي جي. الجهاز ده بيتكون من internal parts و external parts. اوكي. الشكل اللي احنا شايفينه قدامنا ده الاكسترنال بارتس. اوكي. الجهاز ده زي ما قلنا اسمه سي تي جي. تعالوا الاول نشوفه. اوكي. سي تي جي هو اختصار لكارديو توكوجراف. كارديو ده قصده بيها الجزء اللي في الجهاز اللي بستخدمه علشان يطلع لي داتا خاصه بالفيتال هارت ريت. توكو وده قصده بيها اليوتراين كونتراكشن، فبرضه في جزء في الجهاز بيطلع لي داتا خاصه باليوتراين كونتراكشن. وجراف الداتا اللي خاصه باليوتراين كونتراكشن والداتا اللي خاصه بالفيتال هارت ريت بيطلعوا في شكل جراف، ورقه كده زي ورقه الرسم البياني، زي ورقه الاي سي جي. وببدا انا اعمل انتربريتيشن لل اليوتراين كونتراكشن والفيتال هارت ريت، فعشان كده اسمه سي تي جي او كارديو توكوجراف. اوكي. زي ما لسه قايلين ان السي تي جي ده فيه external parts وفيه internal parts، والاثنين سواء استخدمت الاكسترنال بارتس في جهاز السي تي جي او الانترنال بارتس، الاثنين فيهم جزئين، جزء خاص باليوتراين كونتراكشن وجزء خاص بالفيتال هارت ريت. تمام. طيب تعالوا كده نشوف الاكسترنال بارتس. نبدا بالاكسترنال بارتس. في عندنا جزء هنا اسمه abdominal transducer ديسك حاجه مدوره، ده اسمه abdominal transducer. في هنا ديسك تاني اسمه ذا توكو اللي هو قصده بيه التوكو ترانسديوسر. الابدومينال الترا ساوند ترانسديوسر او ابدومينال ترانسديوسر ده بيتحط فين؟ بيتحط على الفيتال باك، لان هو ده اللي بيقرا لي الفيتال هارت ريت. التوكو ترانسديوسر ده بيتحط على الفندس، لان ده المكان اللي بيبدا فيه اليوتراين كونتراكشن تشتغل، وبعد كده بتنزل سلولي او بطريقه اقل في الباور من الفندس، فعشان كده احنا بنحطه على الفندس علشان يطلع لنا داتا خاصه باليوتراين كونتراكشن. اوكي. فبقى عندنا الاكسترنال بارتس عباره عن توكو ترانسديوسر والالترا ساوند ترانسديوسر. اوكي. طيب في الانترنال بارتس بقى عندنا لو مشينا مع اللاينز، في عندنا حاجه اسمها intrauterine pressure catheter اهي. intrauterine pressure catheter ودي بتتحط على الفيتال سكالب. سوري،
سوري، دي اسمها فيتال سكالب الكترود، ودي بتتحط على الفيتال سكالب علشان اسمع الفيتال هارت ريت، او يطلع لي داتا خاصه بالفيتال هارت ريت. اوكي. بعد كده في كمان، اوكي ثواني يا شباب، في عندنا لاين تاني اهوت، دي تمام، ودي كاثيتر بتتحط في اليوتراين كافيتي، اسمها انتريوتراين بريشر كاثيتر. تمام. ودي علشان تقيس لي البريشر اللي بيكون انتريوتراين اثناء اليوتراين كونتراكشن. اوكي. يبقى عندي في الانترنال بارس حاجتين، حاجه اسمها فيتال سكالب الكترود اللي هي باللون الاحمر ده، ودي بتتحط على الفيتال سكالب علشان تطلع لي الداتا الخاصه بالفيتال هارت ريت. وفي عندنا كاثيتر تانية اسمها انتريوتراين بريشر كاثيتر، ودي بتتحط في اليوتراين كافيتي، دي بتقيس لي البريشر اللي جوه اليوترس اثناء اليوتراين كونتراكشن. اوكي. كمل. هنا صوره بتوضح الاكسترنال بارتس، ده التوكو ترانسديوسر. تمام. ده التوكو ترانسديوسر، وده الابدومينال الالترا ساوند او الابدومينال ترانسديوسر، ده محطوط على الفيتال باك، وده محطوط على الفندس عشان يطلع لي او يقرا لي الداتا الخاصه باليوتراين كونتراكشن. الانترنال بارتس زي ما قلنا في الفيتال سكالب الكترود، وفي الانتريوتراين بريشر كاثيتر. اوكي. ده زي ما انتم شايفين ده جهاز سي تي جي، وزي ما انتم شايفين في هنا كده جراف اهي، ورقه زي ورقه رسم بيان، هي ممكن ما تكونش واضحه ليكم قوي. فيها هنا داتا بتطلع خاصه بالفيتال هارت ريت. اوكي. وفي هنا تحت داتا تانية خاصه باليوتراين كونتراكشن. اوكي. السي تي جي انا بستخدمه عشان يطلع لي داتا خاصه باليوتراين كونتراكشن وداتا خاصه بالفيتال هارت ريت. طيب فعشان كده انا في الاخر بمسك الجراف ده واعمل interpretation of uterine contraction و interpretation of الفيتال هارت ريت. طيب انا بدور على ايه في الجراف خاص باليوتراين كونتراكشن؟ بدور على ايه او بفسر ايه خاص باليوتراين كونتراكشن؟ هو ده اللي هنعرفه دلوقتي. بشوف حاجتين في اليوتراين كونتراكشن على الجراف اللي طلع لي ده او على الرسمه اللي طلعت لي دي. بشوف الديوريشن بتاعه اليوتراين كونتراكشن، الورقه بيكون من تحت فيها الديوريشن بالدقايق، فانا بشوف الديوريشن بتاعه اليوتراين كونتراكشن، وقصده بيها هنا ال الوقت from beginning to ended of the uterine contraction، من اول ما بدات لحد ما وقفت اخدت كام ثانيه. اوكي. يبقى ده الديوريشن بتاعه اليوتراين كونتراكشن. الفريكوينسي يعني قعدت، يعني في النمبرز اوف uterine contraction during 10 minutes، يعني في 10 دقايق كان في عندي كام يوتراين كونتراكشن في ال10 دقايق دول. الجراف ده بيطلع تقريبا 2 سم في الدقيقه، فلو ضربنا 2 سم في 10 دقايق، فانا محتاج يبقى في ايديا ورقه تقريبا 20 سنتي علشان احدد الداتا او اعمل انتربريتيشن لليوتراين كونتراكشن. فبشوف كام يوتراين كونتراكشن في ال10 دقايق، ولنفرض 2 3 4 على حسب ما هلاقي، والديوريشن بتاعت كل يوتراين كونتراكشن من اول لما بدات لحد ما انتهت اخدت كام ثانيه. اوكي. فدي الداتا اللي انا بحتاج ان انا اعملها انتربريتيشن الخاصه باليوتراين كونتراكشن. طيب في طبعا داتا خاصه بالفيتال هارت ريت بتطلع لي في الجراف، عشان اعمل انتربريتيشن للفيتال هارت ريت فانا بدور على 4 حاجات. حاجه اسمها بيز لاين فيتال هارت ريت، وحاجه اسمها فيتال فاريابيليتي، حاجه اسمها اكسلريشن، وحاجه اسمها ديسلريشن، وده اللي هنعرفه دلوقتي. نمسك اول نقطه اللي هي بيز لاين فيتال هارت ريت. زي ما احنا لسه قايلين من شويه، هنعمل كلاسيفيكيشن ونوضح النورمال والاب نورمال في الفيتال هارت ريت. هو ده الفيتال هارت ريت النورمال من 110 ل 160 بيت بير مينيت. ممكن يبقى فيه تاكيكارديا، ممكن يكون فيه براديكارديا. البراديكارديا يعني الفيتال هارت ريت من 100 ل 109 بيت بير مينيت. سيفير براديكارديا يعني الفيتال هارت ريت اقل من 100 بيت بير مينيت. تاكيكارديا يعني الفيتال هارت ريت من 160 ل 179 بيت بير مينيت. سيفير تاكيكارديا يعني الفيتال هارت ريت مور ذان 180 بيت بير مينيت. اوكي. ده البيز لاين فيتال هارت ريت. طيب انا بحسب ازاي البيز لاين فيتال هارت ريت؟ ما هو احنا قلنا اهو النورمال من 110 ل 160. طب انا هحدد هو انهي في انهي مكان بين دول، هل هو 110 120 130 150؟ هيبقى عندي بيز لاين فيتال هارت ريت ازاي؟ هحدد الافريج او المتوسط للفيتال هارت ريت ده ازاي كده؟ اولا بيز لاين فيتال هارت ريت معناه ان انا احسب الفيتال هارت ريت في 10 دقائق،
وبستبعد الفترات اللي ممكن يكون فيها زيادة مفاجأة او نقصان مفاجئ او اي حاجة مفاجأة مختلفة في الفيتال هارت ريت في خلال 10 دقايق، بعملها اكسكلودد. فانا بعمل ايه؟ عندي شكل الجراف اهو، تمام. فعندي في الفيتال هارت ريت الجزء اللي فوق اسمه البيك، والجزء اللي تحت من الفيتال هارت ريت اسمه التراف. باجي في النص بين الاتنين وبعمل نقطة وبشد خط لحد لما بوصل اللاين ده. في عندنا هنا فيرتيكال لاين اهو بيبقى متدرج بالفيتال هارت ريت، اوكي. طيب انا جيت في النص بين البيك والتراف وسحبت خط لحد ما وصلت للفيرتيكال لاين، ولنفرض في الجزء اللي انا وصلت له ده الفيتال هارت ريت 150، فانا هقول ان البيز لاين فيتال هارت ريت هنا 150 بالنسبه للطفل، بالنسبه للرسمه اللي قدامي، اوكي. يبقى تاني البيز لاين فيتال هارت ريت هو الفيتال هارت ريت في 10 دقائق، وبعمل اكسكلودد لاي حاجه لاي وقت في ال10 دقائق كان الفيتال هارت ريت ده فيه ابرابت انكريز، كان زياده عن الطبيعي. و بعد كده باخد من بين البيك والتراف لاين لحد ما اوصل الفيرتيكال لاين واشوف انا وقفت لحد فين، فده بيبقى متوسط الفيتال هارت ريت في ال10 دقائق دول. طيب ينفع يبقى في ايديا ورقه اللي هي في حدود دقيقتين، يعني 4 سم كده، واحدد البيز لاين فيتال هارت ريت واقول ده البيز لاين فيتال هارت ريت؟ لا، ما ينفعش اقل من دقيقتين احدد البيز لاين فيتال هارت ريت. هو المفروض 10 دقايق ومينيمم دقيقتين، غير كده يبقى انا الحاجه اللي انا حددتها او البيز لاين فيتال هارت ريت اللي انا حددته ده not accurate، اوكي، مش مظبوط. طيب رقم 2، احنا قلنا اول حاجه البيز لاين فيتال هارت ريت، قلنا لما نيجي نعمل انتربريتيشن فيتال هارت ريت اول حاجه بنشوفها البيز لاين فيتال هارت ريت. رقم 2 حاجه اسمها الفيتال فاريابيليتي. يعني ايه فيتال فاريابيليتي؟ variation او fluctuation from beat to beat، الاختلاف اللي بيحصل من بيت للتانية. اكيد الطفل ده الدقيقه دي ما كانش الفيتال هارت ريت بتاعه نفس الدقيقه اللي جايه، نفس الدقيقه اللي قبلها، نفس كمان 5 دقايق. ففي variation، في fluctuation، طالع ونازل، في اختلاف من بيت للتانية، اوكي. فالاختلاف ده هو اللي بيديني الشكل ده، هو اللي بيديني الرسم التريس او الويفز بتاعت الفيتال هارت ريت. ينفع ما يكونش في فاريابيليتي؟ لا، لو ما فيش فاريابيليتي هتكونوا شايفين ده اسيستول، ما فيش فيتال هارت ريت فاريابيليتي اصلا، خط ماشي، ما فيش فاريابيليتي، فده بنسميها absent variability او amplitude range undetected. amplitude range قصده بيها الاكستنت او المدى ما بين البيك والتراف اللي كنا لسه قايلينهم في البيز لاين فيتال هارت ريت. شايفين في هنا amplitude range اهو، في مسافه اهي، دي مسافه اهو، ده اسمه amplitude range من البيك من هنا للتراف، ده اسمه amplitude range. هنا مفيش اي حاجه، فده بنسميه absent variability. طيب احنا قلنا لازم يكون في variability، لازم يكون في fluctuation، ايوه ماشي، بس لازم يبقى في limit برضو. ما هو ما ينفعش يكون fluctuation دي اعلى من رقم معين هنقوله، ما ينفعش تكون اقل منه، فلازم نحط classification للvariability، تمام. فاول حاجه فيها absent variability يعني هي مش موجوده. طيب minimal variability يعني في variation بس شايفين التريس ضعيف قد ايه، شايفين الطفل او الفيتال هارت ريت بتاع الجنين ماشي سطحي قد ايه، مفيش ويف، يعني معنى كده ان هو ما بيستجيبش اصلا لاي حاجه حاصله عليه، او الاستجابه بتاعته ضعيفه لاي مؤثرات خارجيه، فده بنسميها مينيمال فاريبيليتي. يعني الفاريشن بين البيت والتانية اقل من 5 بيت بير مينت. لو افترضنا ان انا دي بيك اهي هنا، وخدتها وجيت على الفيرتيكال لاين ده، وجيت هنا كده وخدتها وجيت على الفيرتيكال لاين ده، هنا كان 150 وده افتراض، وهنا كان 155، فده كده 5 بيت بير مينت. اقل من 5 بيت بير مينت ده اسمه مينيمال فاريبيليتي، تمام. المودريت فاريبيليتي او النورمال فاريبيليتي ان يكون في فاريشن من بيت لبيت من 6 ل 25 بيت بير مينت، من الفيتال هارت ريت دلوقتي للدقيقه اللي بعد كده من 6 ل 25 بيت بير مينت، يعني كان 120 بقى 128 بقى كده، وانتوا ماشيين في فاريشن من 6 ل 25 بيت بير مينت من بيت للتانية او من دقيقة للتانية، اوكي. زي ما احنا شفنا كده، شايفين الفاريشن هنا اهو، لما تيجي تشوفوا ده وتشوفوا ده هتلاقوه مثلا 7-8 بيت بير مينت، اللي هي المسافة من هنا لهنا، تمام ماشي يا شباب. فده كده المودريت فاريابيليتي او النورمال فاريابيليتي من 6 ل 25 بيت بير مينت من كل بيت للتانية، او الفلكتويشن او الفرق بين بيت والتانية، بين فيتال هارت ريت في الدقيقة دي والدقيقة التانية بيبقى من 6 ل 25 بيت بير مينت في الرينج ده. طيب ماركت فاريابيليتي اعلى من 25 بيت بير مينت، وده من الحاجات الابنورمال برضو، ان هو بيكون يعلى مره واحده، يعني كان 120 بقى 100 ومثلا و60،
بقت عالي 30 بيت بير مينت. ما هو طبعا الزياده العاليه قوي او النقصان العالي قوي دي حاجه تقلق، فده من الابنورمال فاريبيلتي. المفروض احنا قلنا في البيز لاين فيتال هارت ريت النورمال والابنورمال، في الفاريابيلتي نفس الكلام. النورمال هي المودريت فاريابيلتي، دي نورمال او مودريت فاريابيلتي. والنون ري اشورنج الحاجه اللي ما بتطمنيش لو شفتها على التريس او على الجراف بتاع الفيتال هارت ريت ده بتاع السي تي جي ده، هو ان انا الاقي ابسنت فاريابيلتي او مينيمال فاريابيلتي او ماركت فاريابيلتي. فيبقى المودريت هي ري اشورنج، واي حاجه تانية بتبقى نسميها نون ري اشورنج، يعني مش حاجه مطمنه. اوكي. هنا شكل برضو تاني الفاريابيليتي اهو زي ما كنا بنقول، هي الامبليتيود من البيك للتراف، هي المسافه او الاكستنت او الرينج من هنا لهنا، وده معناه ان في فلكتويشن من بيك للتانيه. لو الفلكتويشن دي مش موجوده هنلاقيه خط ماشي كده، لو الفلكتويشن دي مينيمال هنلاقي الخط ده ضعيف خالص كده، لو الفلكتويشن دي نورمال هنلاقيه بالشكل ده، لو الفلكتويشن دي ابنورمال هنلاقيه طالع كده. ده كده دي كده شكل من الاشكال الابنورمال. اوكي، اللي هو ده كده ماشي. ده كده نورمال فاريابيليتي اهو، كل ده نورمال فاريابيليتي. فهو خد متوسط في العشر دقايق وقال لك تقريبا الفاريابيليتي افريج المتوسط بتاعها 20. تمام، اتمنى تكونوا فهمتوها. رقم 3 في الداتا اللي بنعمل لها انتربريتيشن في الجراف في السي تي جي بتاع السي تي جي هي الاكسلريشن. قلنا البيز لاين فيتال هارت ريت وبعد كده الفاريابيليتي وبعد كده الاكسلريشن. الاكسلريشن معناها abrupt increase in الفيتال هارت ريت. abrupt increase of الفيتال heart rate above the baseline of الفيتال heart rate. البيزلاين اهو، البيزلاين اهو، وحصل abrupt increase in الفيتال heart rate. وفي رينج، يعني abrupt increase ده تقريبا يساوي او اكتر من 15 beat per minute. اوكي، for at least 15 ثانية. اوكي، يعني على الاقل ما 15 ثانية حصل increase في الفيتال هارت ريت. طب لحد امتى؟ لحد اقل من 2 minutes، اقل من دقيقتين، لان هو لو زاد عن دقيقتين بنسميها prolonged acceleration، ودي من الحاجات برضو النون ري اشورنج. فاحنا ماشيين في كل نقطة بنقول الحاجات النورمال والحاجات الابنورمال. ففي الاكسلريشن متوقع ان يحصل abrupt increase في الفيتال هارت ريت اكتر من 15 beat per minute. يعني لو جينا هنا على الفيرتيكال لاين هنلاقيها هنا اكتر من هنا، وكان مثلا هنقول مثلا البيز لاين فيتال هارت ريت كان 120 وهنا بقى 135 140 كده، اعلى من 15 بيت بير مينت ده بنبدا نسميه اكسلريشن. اوكي، طيب لفتره قد ايه؟ اقل من ات ليست 15 ثانيه، بس ما يعديش دقيقتين، عشان لو عدى دقيقتين هنبدا ندخل في حاجه اسمها تانية اسمها prolonged acceleration، ودي non reassuring. فده كده abrupt increase في الفيتال هارت ريت away from the baseline، ده معناه الاكسلريشن. اوكي، طيب في اكسلريشن تانية اهي، شكل تاني بيبين لنا الاكسلريشن مع بقى اليوتراين كونتراكشن. اكسلريشن ده بقى الصوره دي بتوضح لنا حاجه اسمها early acceleration، وده النورمال، ده النورمال في الاكسلريشن ان يبقى في early acceleration، اللي هي بتتميز بالكرايتيريا اللي احنا لسه قايلينها، بتعدي ال 15 بيت بير مينت ومش اقل من 15 ثانيه، بس ما تعديش دقيقتين، دي اسمها early acceleration. بتبدا الاكسلريشن او بيبدا يحصل abrupt increase في الفيتال هارت ريت above البيز لاين فيتال هارت ريت ويرجع تاني للنورمال مع بدايه اليوتراين كونتراكشن. اول ما اليوتراين كونتراكشن بتعلى بيبدا يحصل ان يحصل abrupt increase في الفيتال هارت ريت. هنشوف دي اهو، abrupt increase في الفيتال هارت ريت وبيرجع تاني للنورمال. الابرابت انكريز او الزياده دي بتبدا مع بدايه اليوتراين كونتراكشن. نغير القلم بس. الزياده يا شباب بتبدا مع اليوتراين كونتراكشن. تعالوا نشوف كده الانكريز في الفيتال هارت ريت اهو، بيبدا مع اليوتراين كونتراكشن، والبيك او اعلى وقت الفيتال هارت ريت بيكون موجود فيه بيكون موجود مع البيك بتاعه اليوتراين كونتراكشن، ويبدا يريتيرن او يرجع للبيز لاين فيتال هارت ريت مع نهايه الايه اليوتراين كونتراكشن. فده كده اسمها ايرلي اكسلريشن، بيبدا يعلى مع اليوتراين كونتراكشن ويقل مع اليوتراين او يرجع للنورمال بتاعه، وفي وقت ما اليوتراين كونتراكشن بيحصل لها سبسايد او بتنتهي، ده كده اسمه ايرلي اكسلريشن. خلاص. طيب البرولونجد اكسلريشن ان هي تبدا مع اليوتراين كونتراكشن. لو جينا شفنا الديوريشن دي هنلاقيها مثلا هنا عند تقريبا 3.5 ووقفت تقريبا عند 5.5، فاللي هو دقيقتين.
فدي كده نورمال اكسلريشن او بنسميها ايرلي اكسلريشن. بدات مع اليوتراين كونتراكشن ووقفت مع اليوتراين كونتراكشن، وفي نفس الوقت ما عدتش الدقيقتين. اوكي. آه النقطة الأخيرة بقى، آخر حاجة بنعملها انتربريتيشن في الجراف بتاع السي تي جي هي الديسلريشن. والديسلريشن عكس الاكسلريشن. الديسلريشن هي abrupt decrease في الفيتال هارت ريت، abrupt decrease في الفيتال هارت ريت away from البيز لاين. البيز لاين اهو، بعد كده حصل abrupt decrease وبعد كده ريتيرن تاني للنورمال. تعالوا نشوف شكله مع اليوتراين كونتراكشن اهو. هو حاطط لك نقط باللون الأحمر. بل قال لك ان الانست في الديكريز بتاع الفيتال هارت ريت كان مع بدايه الانست اوف اليوتراين كونتراكشن، كان بدايه اليوتراين كونتراكشن، ووصل لاقل نقطه او اقل فيتال هارت ريت مع البيك بتاعه اليوتراين كونتراكشن، وريتيرن تاني للبيز لاين بتاعه مع السبسايد او نهايه اليوتراين كونتراكشن. اوكي كده. يبقى دي الاكسلريشن، سوري الديسلريشن. والشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده اسمه early deceleration، يعني بدات مع اليوتراين كونتراكشن وانتهت مع اليوتراين كونتراكشن، ودي نورمال وارد ان احنا نشوفها في خصوصا في السكند ستيج اوف ليبر، لان دي سببها ديسلريشن، سببها ان الطفل اتعرض لهايبوكسيا. واكتر وقت البيبي ممكن يتعرض فيه الهايبوكسيا هو اثناء السكند ستيج اوف ليبر، نتيجه السيفير بريشر على الفيتال هيد بيعمل ستيموليشن للفيجل نيرف فيدخل البيبي في براديكارديا. فوارد ان احنا نشوف الديسلريشن during السكند ستيج اوف ليبر، بس تكون early deceleration، ودي ساعتها بنقول بسبب stimulation للفيجل نيرف فبنعتبرها من الري اشورنج. اوكي. بعد كده في حاجه نون ري اشورنج بقى اسمها ليت ديسلريشن. وليت ديسلريشن يعني اليوتراين كونتراكشن بدات وكان لسه البيز لاين فيتال هارت ريت ما تاثرش. في البيك بتاعه اليوتراين كونتراكشن بدا الفيتال هارت ريت يبدا يحصل له ايه، بدا يحصل له ديسلريشن. اليوتراين كونتراكشن انتهت في الوقت ده، كان البيك بتاع الفيتال هارت ريت او اقل جزء الفيتال هارت ريت وصل له بعد ما كانت اليوتراين كونتراكشن انتهت، وبعد كده بدا يرجع للنورمال بتاعه بعد انتهاء اليوتراين كونتراكشن. اوكي. يبقى الليت ديسلريشن يعني استمر او قعد اكتر من اليوتراين كونتراكشن، يعني اليوتراين كونتراكشن انتهت وهو بدا بعديها وانتهى بعديها. اوكي. يبقى ده اسمه الليت ديسلريشن، وده من الحاجات النون ري اشورنج والحاجات اللي مش مبشره خالص. تمام. ودي انديكيتد ان في فيتال هايبوكسيا. تمام. فده مش من الحاجات الري اشورنج. اوكي. ال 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 الايرلي ديسلريشن احنا قلنا بسبب ستيميوليشن للفيجل نيرف مش بسبب الهايبوكسيا. اوكي. لكن الليت ديسلريشن بسبب ان الطفل اتعرض لهايبوكسيا فاستمر في البراديكارديا فتره، او الديسلريشن فتره اطول من بعد اليوتراين كونتراكشن. اوكي. طيب نيجي تاني حاجه في النون ري اشورنج ديسلريشن. احنا قلنا النورمال اللي ممكن نشوفها هي الايرلي ديسلريشن، او نشوفها في معظم الوقت في السكند ستيج اوف ليبر. لكن من النون ري اشورنج من الديسلريشن هو الليت ديسلريشن والفاريبل ديسلريشن. الفاريبل ديسلريشن بقى ان بيحصل ديسلريشن نوت ريليتد لليوتراين كونتراكشن، مالهاش علاقه باليوتراين كونتراكشن اصلا. اليوتراين كونتراكشن حصلت والديسلريشن حصلت بعديها. شوفوا اليوتراين كونتراكشن هنا والديسلريشن هنا، اليوتراين كونتراكشن هنا اهي، والديسلريشن حصلت بعديها، ملهاش علاقه بيها اصلا. بتحصل في اوقات نوت ريليتد لليوتراين كونتراكشن، وفي الغالب بتكون بسبب كورد كومبريشن. كل ما بيحصل كومبريشن على الكورد البيبي يدخل فيه ديسلريشن، فما بتكونش ريليتد اصلا لليوتراين كونتراكشن، ودي برضو من non reassuring pattern. prolonged deceleration معناه ان الديسلريشن استمرت اكتر من دقيقتين، زي كده لو تفتكروا زي ما قلنا البرولونجد اكسلريشن، بس هنا بيكون في ديسلريشن وبيمتد اكتر من دقيقتين. فدي برضو من الابنورمال باترن او نون ري اشورنج باترن، ودي صوره تانية للبرولونجد اكسلريشن. اوكي شايفين؟ اوكي. دي صوره بتوضح لي كذا حاجه مع بعضها، يعني الاكسلريشن والفاريبل ديسلريشن والليت ديسلريشن. هنا الفاريبل ديسلريشن يعني حصل ديسلريشن ملهاش علاقه باليوتراين كونتراكشن. هنا الليت ديسلريشن يعني بدات الديسلريشن في البيك بتاعه اليوتراين كونتراكشن، وبدات يحصل الفيتال هارت ريت يرجع للنورمال بتاعه تاني بعد انتهاء اليوتراين كونتراكشن. اوكي. وهنا الاكسلريشن بيقول ان هي abrupt increase في الفيتال هارت ريت، وممكن تحصل في اي وقت during labor، ودي من الشور
من الري اشورنج باترن، ودي من الحاجات الكويسه جدا ان انا الاقيها during الليبر او مع اليوترين كونتراكشن، او حتى لو مش مع اليوترين كونتراكشن. لو في اكسلريشن، فالاكسلريشن من الحاجات النورمال، معناها ان البيبي ده رياكتيف لاي ستريس، لاي يوترين كونتراكشن، وبيتحرك. تمام، بيتحرك. فالفيتال هارت ريت بتاعه بيتغير، يعني ريسبونس لاي ستيمولاي بيحصل. اوكي، فالاكسلريشن وجودها في حد ذاته ري اشورنج باترن، ومن الحاجات اللي بتطمن في السي تي جي. اوكي، في الاخر احنا مجمعين بقى الداتا بتاعه الفيتال هارت ريت انتربريتيشن هنا، وهنشوف ايه الحاجات اللي المفروض نبص عليها. الحاجات اللي احنا قلناها كلها جمعناهم هنا. المفروض ان انا لما بيطلع لي الجراف بقى في ايدي ببص على البيز لاين فيتال هارت ريت، وبعرفنا بنحدده ازاي، والفاريبيليتي وعرفنا بنحددها ازاي، والاكسلريشن وعرفنا ايه النورمال فيها وايه الاب نورمال، والديسلريشن وعرفنا ايه هو النورمال وايه الاب نورمال. واحنا هنا اوريدي كاتبين الري اشورنج باترن، يعني الحاجات اللي هلاقيها في الاربع حاجات هنا تقول لي ان السي تي جي ده الحمد لله نورمال وان البيبي تمام. ايه اللي انا المفروض الاقيه يقول يعني يبقى ري اشورنج بالنسبه لي؟ ان البيز لاين فيتال هارت ريت يكون من 110 ل 160، سوري، اوكي، من 110 ل 160 بيت بير مينيت. الفاريابيليتي من 6 ل 25 اللي هي المودريت فاريابيليتي لو تفتكروا، او النورمال فاريابيليتي. الاكسلريشن يكون موجود، والديسلريشن absent مش موجودة، او موجود مع early deceleration. يعني ممكن نحط هنا كمان كلمة absent ان هي ما تكونش موجودة، او لو موجودة تكون early deceleration. طب لو الاكسلريشن هي اللي absent وفي early deceleration، هنعتبرها برضو reassuring pattern طالما الباقيين موجودين، طالما الباقيين في النورمال رينج، فهنعتبرها برضو بدل early deceleration هنعتبرها نورمال حتى لو الاكسلريشن مش موجود. اوكي، لان احنا قلنا سبب الايرلي ديسلريشن بيكون ستيميوليشن للفيجل نيرف، خصوصا في السكند ستيج اوف ليبر، فاحنا كده استبعدنا حدوث هايبوكسيا يعني. اوكي، طيب النون ري اشورنج باترن على نفس الاربع حاجات اللي انا ببص عليهم، ان يكون بيس لاين فيتال هارت ريت اقل من 110 او اكتر من 180، فده نون ري اشورنج بالنسبه لي. ان الفاريابيليتي تكون مينيمال او ماركت فاريابيليتي او ابسنت فاريابيليتي. ان الاكسلريشن ما يكونش موجود او يكون فيه prolonged acceleration. تمام، والديسلريشن ان يكون في late deceleration او variable deceleration او prolonged deceleration. كل ده indicated ان في مشكله اصلا للبيبي في الفيتس، فده كله نون ري اشورنج بالنسبه لي. تمام، احنا كده قلنا ايه؟ قلنا الايم، او انا ليه بسمع الفيتال هارت ريت، وقلنا الميثود اللي انا بستخدمها عشان اسمع الفيتال هارت ريت. اتكلمنا عن البي نورد بشكل مختصر، واتكلمنا عن السي تي جي، وعملنا انتربريتيشن لل الجراف بتاع السي تي جي. اتمنى تكونوا فهمتوا الموضوع، ما كنتش طولت عليكم. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. شكرا لكم، مع السلامه.